cinématique des fluides. هاد لا cinématique des fluides يعني لا mécanique classique هضروا عليها de physiciens Lagrange et Euler. la description ديال Lagrange شنو قالت لا ديسكريتيزاسيون ديال لاغرانج راه كنا كنعرفوها في لا ميكانيك دي بوا ماتيريال كنديرو ان اوبسيرفاتور يعني ان روبير غاليليان كيراقب لينا التراجيكتوار ديال الحركه في الاخر كنحصلو على x1 en fonction de la position toujours à l'instant t égale à t0 en fonction de temps. A1 A2 ce sont les coordonnées ديال البارتيكول ولا اي حاجه ولكن هاد لي كوردوني كيكونوا على انستون تي ايكالا 0 على انستون تي ايكالا تي 0 يعني ديك لانستون انيسيال فين شفتي فيه نتا ديك الجسم كيتحرك كيتسموا لي كوردوني انيسيال يعني على انستون تي ايكالا تي 0 مزيان كنحصلوا على لي موفمون x1 x2 x3 لا ميكانيك كلاسيك. دونك هاد لي فاريابل دو لاغرانج شنو هما هو لو طون و لي كوردوني يعني انيسيال على ستون تي 0 كي ديتيرمين كوا x1 x2 et x3 شنو هو الفاريابل دولار الفاريابل دولار يعني بحال قلتي ان بوين ماتيريال كتكون فيكس و اي بوين داس على هذيك البوين ماتيريال بواحد الفيتاس كتكون عارفه عليها يعني لا فيتاس ديالها بشحال مشات يعني بحال كوم اكزامبل بحال الرادار. le variable de l'air sont le temps et les coordonnées xi de la particule fluide à l'instant t. donc on ملي هاد الكوردوني ديال xi و هاد لو طون شنو عطانا دوك لي فيتاس u1 u2 u3 u3 هنا كاين خطا. المهم توجور لو بوين اللي كنحطوها في كتكون في ليكولمون ديال الفلويد ولا اي حاجه كتكون فيكس اللي كتعبر لينا هذيك اللي كتعطينا فكره على هذيك لا فيتاس. La description de l'air consiste à donner à un instant t défini un champ de vecteurs u de mt et représenter la vitesse des particules du domaine fluide appelé le champ d'écoulement. يعني المجال ديال المتجهات ديال السرعة. En résumé, alors que la description de Lagrange, on suppose accompagnant à chaque particule de ces mouvements un observateur capable d'indiquer tout instant la position d'un élément fluide يعني la mécanique des points قادرة دير على هذا الشيء ولكن فين كنلقاو هذاك المشكل ديال ان élément fluide auquel il est lié. الا كان مثلا ليا مثلا مع بحال شي طائره مثلا غادا وداك البرد كيضرب فيها هذاك لو كونتاكت اللي ما بين الفلويد والبوين المشتركه اللي ما بين الفلويد والطائره ما نقدروش نعرفوا عليها حتى شي حاجه بلا ديسكريتيزاسيون ديال لاغرانج. داكشي علاش كنخدموا دائما بلا ديسكريبسيون ديال اولار بلي براتيك هي اللي كنخدموا بها بزاف. on dispose en chaque point de l'écoulement d'un observateur capable de repérer à un instant la grandeur de la direction يعني الاتجاه ديال l'écoulement و la vitesse. مزيان هذه هي لا ديسكريبسيون ديال كي قلت لكم قبيله ديال اولير. المهم غادي نهضروا على لين دو كورون. شنو هو لين دو كورون؟ لين دو كورون نعطيكم اكزامبل. ملي كتحل الروبيني كتحلو حليتيه وكتبقى تشوف فيه كيبانوا لك واحد الخطوطه اللي بحال ثابتين. هادوك الخطوطه هما اللي كتسموا لي لين دو كورون اللي كيبروجيكتيف حتى نشوفها من بعد الكلمه نشرحوها.
ليكيب بروجيكتيف الكومون كيبان لينا هادوك الخطوطة بحال جابتين. توجور هاد لي لين دو كورون تكونو طونجون على فيتاس، يعني كتكون لا فيتاس كتكون طونجون مع هاد لين دو كورون الا خديتي بارتيتور. دونك باش كنحدو لي لين دو كورون توجور دي ال ملي كنقولو طونجون لا فيتاس مع هاد لين دو كورون توجور دي ال كتكون غادا في نفس الديريكسيون غادا في في، دونك دي ال فيكتوريال في ايكال زيرو. وغادي نلقاو هاد المعادلة هي اللي كتسمى ليكواسيون دي لين دو كورون، هي اللي كتحدد لينا لي لين دو كورون. مزيان. شنو هو لو موفمون نون بيرمانونت؟ لو موفمون نون بيرمانونت يعني اي غروندور فيكتوريال ولا سكالير فاري اون فونكسيون دو طون. في هاد الحالة ملي غندوي على فلويد، يعني ملي كتكون اي غروندور بحال لا ماس فوليميك فاري اون فونكسيون دو طون، لا فيتاس فاري اون فونكسيون دو طون، يعني تيكونوا هادوك لي لين دو كورون تكونوا ديفيرون مع التراجيكتوار، يعني كيتغيروا اون فونكسيون دو طون، ما تيكونوش كونفوندي مع بعضياش. كيبان لك هذاك ملي كتحل ملي كتبدا تنقص في الروبيني بشويه بشويه، يعني كتغير السرعه ديال لي كولمون، كتلاحظ بلي الخط كيتبدل ما كيبقاش، راه يعني هذه موفمون نو بيرمانون. موفمون بيرمانونت يعني العكس ديال نون بيرمانونت. لي غروندور سكالير اي فيكتوريال يعني ne varie pas en fonction de temps, donc ne dépend que de x, y et z. Les lignes de courant vont rester les mêmes يعني lorsque le temps varie. ملي كنقولو mouvement permanent les lignes de courant تيكونوا فيكس، يعني كيف قلنا بلي هادوك لي لين دو كورون كيكونوا فيكس، يعني ملي كتحروا بيني كيف قلت لكم قبيله كيبانوا كداك الخطوطه كانهم ثابتين، وهادوك هما لي لين دو كورون تيكونوا ثابتين، حيت لحقاش انت ملي كتحروا بيني كتزكى كتبقى تشوف فيه كيبان لك راه بطبيعه الحال مشى غتبان لك هادي تيخرج كلشي من الدار، وجرب انت حل روبيني وخليه وغتشوف، حيت لا حل شي واحد روبيني في شي قنت اخر غتغير لا فيتاس ديال لي كولمون وما غاديش يكون بيرمانونت. المهم لي لين دو كورون كيكونوا فيكس واخا لو طون كيتغير، لو طون فاري. لي لين دو كورون سون اي لي تراجيكتوار سون كونفوندي قلت لكم قبيله. دونك هذا ان اكزامبل، غنهضروا على لو تيب دو كورون. لو تيب دو كورون هو تيكون مجموعه من لي لين دو كورون، كيتسمى هذاك تيب دو كورون. بحال هذاك ملي كتحروا بين داك الماء اللي هابط على شكل دواره بحال هكا كيتسمى تيب دو كورون، يعني على شكل تيو. En écoulement permanent, tout se passe comme ce fluide s'écoulait dans ce tube comme dans des tubes limités par des parois solides. يعني ملي كيكون ليكولمون بيرمانون كيبان لك بحال الماء دايز فواحد الباروا سوليد. مزيان. دابا غنهضروا على لي ديبي. le débit, notion de débit. Considérons une section d'un tube de courant. QMS هو le débit massique، يعني la variation de la masse par rapport au temps. Donc le débit massique est égal à quoi? Rho fois V fois scalaire 1 ds. يعني تقدر démontrer لها من هنايا tout simplement. Le débit volumique هو le débit massique sur la masse volumique, non égal à la vitesse scalaire 1 ds. Dans un écoulement qui est stationnaire et permanent, le débit massique égal à 0 ما تيكونش، لحقاش variation de la masse est conservative dans un écoulement permanent. مزيان. هادشي نقدروا نقولوا
على الدي بي. يعني الدي بي كيفاش، يعني لو فلويد كيدخل من واحد سيكسيون اس ا وغادي يخرج من واحد سيكسيون اس 2. يعني غنشوفو كيفاش هاديك لا كونسيرفاسيون دو دي بي بطبيعة الحال. يعني هاد باش تكون هاد لو دي بي كونسيرفاتيف خاص تكون هاد دي ام ا ايكالا دي ام 2. كومون يعني ديك دي ام ا غتكون ايكال هذيك دي ام 2، يعني لا conservation de la masse. مزيان دي ام ا ايكال كوا دي ام ا ايكال غو فوا دي في، يعني غو 1 دي في، et دي ام 2 ايكال غو 2 فوا دي في. دونك اش غتولي تولي هنايا غو ان، يعني على حساب ام ا غو ان فوا دي في ان ايكال غو 2 فوا دي في 2. غو 2 فوا دي في 2 فوا دي في 2. دي في ايكال كوا دي في، يعني لا فاريسيون élémentaire ديال الفوليوم ايكال كوا ايكال دي اس فوا لو ديبلاسمون élémentaire. دونك واش غتولي هادي، غتولي لك هاديك غو ان غو ان. داكشي علاش كتبت لكم داكشي موجود غير على هاد الوقت طلب هادشي الوقت فين كتبان اكس ان فوا دي اس ان. دي اس ان ايكال كذلك حتى هي نفس الشيء غو 2 دي اس 2. مزيان. و الا قسمنا كلشي على دي تي غتولي هنايا دي اكس ان ماشي اكس ان، دي اكس ان ولا دي اكس 2. ولا قسمنا كلشي على دي تي غتولي لك هادي غو ان في ان دي اس ان ايكال غو 2 في 2 دي اس 2. صافي حنا غنبرانو على هاد لا كونسيرفاسيون دو دي بي، يعني غو ان في ان la vitesse ماشي le volume la vitesse v1 ds égal à rho 2. التليفون ما كيسكتش هو égal à rho 2 v2 ds. دونك في هاد الحالة ان كا بارتيكولير ملي كيكون عندنا ان ايكولمون انكومبريسيبل، يعني ايكولمون انكومبريسيبل، باش نقول بلي غو ان
égale à ρho 2. Rho égale à constante يعني rho 1 égale à rho 2. دونك في هاد الحالة غتولي هاديك l'équation ديال conservation du débit يعني en général في l'écoulement incompressible حنا كندرسو هاد لو كا ديال اللي تنقراو فيه حنايا لا troisième année licence كنقراو على لي زيكولمون انكومبريسيبل يعني غتكون عندنا ليكواسيون دو كونسيرفاسيون دو ديبي يعني في ان اس ا في ا حتى هي égal V2 S2 مزيان. هادي هي لا كونسيرفاسيون دو ديبي. دابا غادي نشوفو لا ديريفاسيون particulière d'une grandeur physique. Soit HMT une fonction scalaire يعني هاد لا ديريفاسيون particulière كنرمزولها بغون تي بحال باش نديرو المهم كنرمزولها بغون تي تي h par rapport à dt égale à la dérivée partielle de la fonction scalaire par rapport au temps plus la vitesse scalaire, le gradient appliqué sur cette fonction scalaire. La démonstration de cette dérivée particulière est plus simple. On introduit une matrice de passage qui appelle le jacobien اللي كنديرو بها هاد لا ديمونستراسيون مزيان. soit A qui dépend de la position et du temps, fonction vectorielle. La dérivée particulière est la même, ce qui fait rare qu'on remplace avec la fonction scalaire la fonction vectorielle. D'abord on dirait la dérivée d'une intégrale de volume. La dérivée d'une intégrale de volume, la dérivée de volume par rapport au temps dt ou la dérivée de temps par rapport à dt égale à quoi? Égale à l'intégrale de la divergence de la vitesse d'état. ملي كيكون عندنا ان ايكولمون ايزوفوليم يعني ايزوفوليم ان ايكولمون sans variation de volume يعني la dérivée de volume par rapport à dt égale à 0. Donc la divergence de vmt par égale à 0 يعني مادام هادي كتساوي 0 دونك حتى la divergence de la vitesse égale à 0. دونك ملي كنقولو ايكولمون ايزوفوليم انت غتعرف بلي لا ديفيرجونس دو لا فيتيس ايكال 0 مزيان. دونك دوزو لا كاتريام اي لا ديرنيير غادي نشوفو الانتيغرال ديال فونكسيون سكالير يعني ملي كنديرو الانتيغرال ديال فونكسيون سكالير مثلا كتكون عندنا اف مثلا تي كاين كوا الانتيغرال volume de petit f qui dépend de la position et du temps d temps. يعني كيفاش غادي نديريفيو هاد لا فونكسيون اف دو تي بحال هكا اون فوا كتدخل ديريفي على دي تي كتابليكي هادي على هاد لا دوسيتي يعني هاد بي جي اف دونك ديرو اف ام تي سيغ ديرو تي دي طون بلس اف سكالير بي ام اولا لا ديفيرونس ديال اف ام تي هادي لا تيرم دو ستوكس
يعني سوا دير هادي ولا اخرى، المهم على حساب اللي يناسبك. دابا غنشوفو لا كونسيرفاسيون دو لا ماس و لابليكاسيون ديال هاد لانتيغرال ديال فونكسيون سكالير. بحال هاد المثال ام كتلعب الدور ديال لا فونكسيون دو تي، او غو كتلعب الدور ديال اف صغير، يعني دونسيتي فوليميك. دونك ام ماس دو دومين و لانتيغرال ديال لا ماس فوليميك دي طا. دونك لا جينا نديرو لا ديريفي ديال ام باغابوغ دي تي ايكال كوا، ايكال يعني غنديرو هادشي. ملي غتولي لا ديفيرجونس غتولي دي طا، يعني بحال غنعملو عليها هي هادي لا ديريفي بارسيال ديال بارابور دي تي، ولا ديفيرجونس الى لا ديفيرجونس ديال هادي كاملة اف و في هاهي غو في ديتا، كلشي مضروب في ديتا ايكالا زيرو. يعني منساوش الانتيغرال هنا، نسيتو الانتيغرال تريبل. دونك هنا ملي ايكالا زيرو سكيفي بلي هادشي اللي داخل الانتيغرال هو اللي كيساوي زيرو. مزيان. ملي كنقولو ايكونمون انكومبريسيبل كتعني لينا بلي ايكونمون ايكونمون بيرمانونت، يعني ou bien fluide incompressible، يعني la variation partielle ديال la masse volumique égale pas pourtant égale à 0، يعني fluide incompressible، يعني كتكون هاديك la masse volumique constante. d'où on dérive que مادام هادي égale كتساوي 0، donc la divergence ديال غو وهادي constante غتبقى لينا la divergence de V égale à 0. donc le volume ne change pas. ملي كنسمعو fluide isovolume ou la fluide incompressible, la divergence dans la vitesse égale à 0. À la séance prochaine, Inch'Allah. Même اللي بغا les démonstrations des relations يخليها غير في commentaire.